ومرحبا بكم في قناة دكتور شمس، قناة المعرفة والإرشادات والتعليم بكل ما يتعلق بالأعشاب والطب التقليدي. قناة ذات محتوى وشكل جديد. معكم محمد شمس، خبير الأعشاب والنباتات الطبية. أولا أحب أعتذر عن تأخري في رفع الفيديو ده اللي هكلمكم فيه عن الشيلاجيت اللي كتر الكلام عنه في الكام سنة اللي فاتوا. طبعا في ناس كتير اتكلمت عنه في فيديوهات على اليوتيوب وغيره من وسائل التواصل الاجتماعي. لكن في فيديو النهاردة هقول لكم باختصار بعض المعلومات المعروفة عنه، عشان يعني مش هضيف جديد فيها. لكن في نهاية الفيديو هقول لكم اللي محدش ابدا يتكلم عنه، واتحدى لو كان في اي حد قال اللي هقوله. ايه بقى حكاية الشيلاجيت ديت وايه حقيقتها؟ دي هي الشيلاجيت. دي هي الشيلاجيت الخام. زي ما انتم شايفين كده، عبارة عن عجينة رتنجية، مادة صمغية يعني. زي ما حضراتكم شايفين اهي قدامكم. دي بقى بتتكون لوحدها في الشيوخ بتاعة جبال الهيمالايا في الهند ونيبال وفي بعض الدول التانية. عملية تكونها بتاخد لها سنين طويلة جدا، آلاف السنين، زي البترول كده يعني. وما ينفعش لا تتزرع زي الأعشاب أو النباتات ولا تتصنع في المعامل. من آلاف السنين الناس اللي عايشة قريب من المناطق اللي بتتكون فيها شافوا ولاحظوا إن قرود الشمبانزي في المناطق ديت بتحبها وبتاكلها. ولاحظوا إن صحة الشمبانزي كويسة قوي وما بيمرضوش، فقالوا لنفسهم ما نجربها كده. فبدأوا يستعملوها، فشافوا فعلا ان الصحة بقت كويسة قوي، واللي عنده اي مرض على الاطلاق يعني منه شفي منه. فاستمروا يستخدموا الشيلاجيت وياكلوه، وفضلوا محتفظين بالسر ده لآلاف السنين من غير ما حد غيرهم يعرف عنه حاجة. لكن طبعا ما فيش سر بيستخبى، شوية شوية اتعرف السر وبدأ ناس كتير يستعملوه لحد ما وصل الامر للعلماء هم كمان فعرفوا. حتى ابن سينا العالم والطبيب المسلم المشهور اتكلم عنه. في العصر الحديث من كام سنة علماء الأغذية والصحة بدأوا يعملوا عليه دراسات علمية عشان يعرفوا الحقيقة بتاعته ايه يعني. فلو فعلا ان الشيلاجيت ده بيحتوي على أحماض ومعادن حيوية بيحتاجها جسم الإنسان ومهمة جدا للصحة وبتشفي من أمراض كتير. وده كلام علمي موثق بدراسات منشورة. يعني مثلا في دراسة من الدراسات دي اكتشفت ان تناول الشيلاجيت بيزود هرمون اسمه DHEA. الهرمون ده مشهور عنه باسم ان هو هرمون السعادة. كمان لقيوا ان الشيلاجيت بيزود مستويات هرمون التستوستيرون عند الرجال، وبيحسن وظائف المخ والدماغ، بيزود طاقة الجسم، بيظبط مستويات الكوليسترول والسكري والانسولين. كمان بيساعد في علاج التوتر والقلق، بيخلي الواحد ينام نوم كويس. وعشان قدرته العالية في امتصاص المعادن المهمة فبيساعد في مكافحة الأمراض الخطيرة زي مرض السكري وفقر الدم وحصى الكلى والاضطرابات العصبية وأمراض القلب واختلال وظائف الغدة الدرقية والتهابات المفاصل والعظام والسمنة. وكمان بيحسن نقل الأكسجين في الجسم، عشان كده اللي بياخده بيحس بطاقة ونشاط. وكمان الشيلاجيت بيمنع فقدان الكولاجين وترهل الجلد وتكون التجاعيد، وبيزيل ندبات حب الشباب، ده حتى بيمنعها خالص. بيساعد في الحفاظ على الكالسيوم في الجسم، بالتالي طبعا الجسم بيكون قوي وسليم. الشيلاجيت بيخلي اللي بياخده بيشعر انه شباب حتى لو هو في سن الشيخوخة المتقدمة. الشيلاجيت كمان بيساعد في تحويل العناصر الغذائية والأكسجين إلى حاجة اسمها ETP. ETP ديت هي المركبات اللازمة لتكثيف طاقة الجسم. عشان نعرف ونفهم النقطة دي، في حشرة صغيرة كده بتعيش في بعض الأماكن الاستوائية. الحشرة دي وهي بتطير بالليل بتشوف طالع منها نور أصفر متوهج قوي، وده بسبب ان جسمها فيه مادة ال ATP اللي اتكلمنا عنها ديت بتركيز عالي. سبحان الله، تشوفها طايرة منورة. كمان الشيلاجيت بيزود الرغبة الجنسية، فبيعتبر منشط جنسي طبيعي احسن 100 مرة من الفياجرا طبعا وبدون اثار جانبية.
بيعالج كمان البرود الجنسي سواء عند الرجالة والستات. وبيزود إنتاج الحيوانات المئوية السليمة بنسبة أكتر من 50%. في حاجات مهمة لازم نعرفها قبل ما نشتري أو نستعمل الشيلاجيت. طبعا عشان فوائد الشيلاجيت والشهرة اللي اتشهرت بيها اللي اتكلمنا عنها من شوية، ففي طلب كبير عليه في جميع أنحاء العالم، والموجود منه قليل جدا، لأنه على عكس الأعشاب والنباتات والمواد الغذائية زي ما قلنا قبل كده لا بيتزرع في المزارع ولا بيتصنع في المعامل. فطبعا كتر المغشوش منه في السوق، فلازم ناخد بالنا يا جماعة قبل ما نشتري ونتأكد إنه أصلي ومش مغشوش ولا متضاف عليه مواد تانية. وكمان يا ريت ما نشتريش الكبسولات الشيلاجيت، لأن هي متضاف عليها مواد تانية، يعني هي مواد مفيدة لكن ما هوش شيلاجيت صافي. طيب إيه بقى طريقة استخدام الشيلاجيت؟ زي ما هنشوف الوقت كده، دي هي الشيلاجيت العبوة. بناخد حبة صغيرة بحجم حبة الرز، حبة كده يعني زي كده قد كده، ماشي. وبنجيب شوية مية أو أي عصير، لبن، حليب، أي عصير، يفضل مية بتكون دافية شوية زي دول كده، ماشي. ونحطها وندوبها. هي بتاخد شوية وقت يعني كده. بندوبها كده لغاية ما تدوب خالص. تمام، هيبقى لونها كده قدام حضراتكم اهوت. ونشربه 3 مرات في اليوم. الجرعة الموصى بها من 300 ل 500 مللي جرام في اليوم. نتكلم بقى عن انواع الشيلاجيت، ودي حاجة محدش اتكلم عنها قبل كده، اول مرة بتهيألي يعني ان انا اول مرة اللي هتكلم فيها. انواع الشيلاجيت بتكون حسب نوع الصخور اللي جاية منها. فعندنا الشيلاجيت المستخرج من صخور بتحتوي على الذهب، ودي اسمها تشاركا سمهيتا. وفي شيلاجيت طالع من صخور اسمها جابا، يعني اسم جابا ده بالهندي يعني زهرة الكركديه، ولونها بيميل للون الأحمر. كمان في شيلاجيت بيستخرج من صخور بيكون فيها فضة، واسمها راجات شيلاجيت. شيلاجيت اللي بيطلع من الصخور ديت بيكون لونه أبيض. وفي نوع رابع من الشيلاجيت بيطلع من صخور فيها النحاس، دي اسمها تمرة شيلاجيت، وده لونه أرجواني مزرق. أما النوع الخامس فهو أفضل أنواع الشيلاجيت، فبيتم استخراجه من صخور بتحتوي على الحديد، اسمها لوها شيلاجيت، وده أحسن نوع من أنواع الشيلاجيت، وشكله وقوامه زي الصمغ تقريبا، لكن لونه بيكون أسود أو بني غامق. أخيرا بقى في سؤال، هل فيه محاذير على استخدام الشيلاجيت؟ وده برضو ما حدش يتكلم عنه، كله بيتكلم عن الفوائد وخلاص. الشيلاجيت حسب الأبحاث والدراسات اللي اتعملت عليه آمن للاستخدام على المدى الطويل كمكمل غذائي، ومع ذلك له بعض الآثار الجانبية المحتملة، لأنه ممكن يخفض ضغط الدم. فالناس اللي بياخدوا أدوية ارتفاع ضغط الدم أو عندهم مشاكل مرضية في القلب لازم ياخدوا رأي الطبيب بتاعهم. لازم ناخد بالنا ما ناخدش الشيلاجيت إذا كان عندك فقر دم شديد أو داء ترسب الأصبغة الدموية، اللي هو زيادة كبيرة في نسبة الحديد في الدم اللي اسمه الثلاسيميا، فجايز يكون عندك حساسية من الشيلاجيت. لازم توقف الشيلاجيت إذا كنت بتاخده إذا جالك طفح جلدي أو حسيت بزيادة معدل ضربات القلب أو جالك دوخة. على الرغم من ان الشيلاجيت طبيعي وآمن، إلا انه ما تشتريش ولا تاخد الشيلاجيت الخام او اللي مش معالج. ليه بقى؟ لان الشيلاجيت الخام خصوصا اللي جودته منخفضة ممكن يكون فيه ايونات معادن تقيلة وجذور حرة وفطريات وملوثات تانية، حتى كمان ممكن يكون فيه زرنيخ في بعض الحالات فيسبب الامراض بدل ما يشفي منها. لازم تعرف كمان ان إدارة الغذاء والدواء الأمريكية وفي معظم دول العالم ما بتراقبش المكملات الغذائية الطبيعية،
ولا بتديها شهادات. فعشان كده تتأكد انك بتشتري من مصدر موثوق منه وعنده شهادات جودة من معامل دولية معتمدة. بكده بننهي حلقة النهاردة. يا رب تكونوا استفدتم. بتمنى لكم الصحة والعافية دايما. ما تنسوش اللي أول مرة يشوفنا يا ريت يشترك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد ومفيد على قناتكم قناة دكتور شمس. ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الإعجاب ده، يعني لو الفيديو عجبكم. ولو ما عجبكوش برضو يا ريت تكتبوا مقترحاتكم وآرائكم وتعليقاتكم اللي أكيد هتفيدني في تحسين جودة محتوى الفيديوهات اللي هقدمها لكم إن شاء الله. لسهولة مشاهدة الفيديوهات وتعلم طرق تركيب المستحضرات حملوا تطبيق دكتور شمس. هتلاقوا تحت الفيديو في صندوق الوصف رابط تحميل التطبيق لأنظمة الأندرويد. حاليا لسه هنعمل iOS، وكمان رابط متجرنا الإلكتروني ورابط صفحتنا الرسمية على الفيسبوك. شكرا لكم وإلى اللقاء.